هاي جايز، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل ميك اب لوك للنيو ييرز ايف، واول حاجه هستخدمها هو الماتيفاينج مويسترايزر. لازم نرطب البشره كويس جدا قبل الفاونديشن، وبعد كده هستخدم الهايلايتر دروبس عشان تدي لوك صحي تحت الفاونديشن او تحت الميك اب علشان تبان البشره صحيه. وبعد كده هستخدم 2 شيدز اوف فاونديشنز، وهيكون التو شيدز دول ميكس توجذر علشان يدوا نفس لون بشرتها، وهوزع الفاونديشن يوزنج ذس برش على البشره كلها حتى كمان الرقبه، وهدمج كل حاجه يوزنج ذا بيوتي بلندر. بعد كده هستخدم الـ Under Eye Brightening Illuminator اللي هو Basically Concealer، هحطه تحت عينيها وهعمل Blending كويس قوي برضو Using the Beauty Blender. بعد ما غطينا الـ Darkness اللي تحت العين هنستخدم Concealer أفتح شوية، هنعمل Blending كويس قوي علشان يدي Brightness تحت العين. بعد كده هنستخدم الـ Contour Palette، هي Creamy فهنستخدم الـ Shade دي وهنحطها تحت عظمة الخد وعند الجو لاين وعند النوز وكمان عند الشين، وهنعمل بلندنج كويس قوي برضو بالبيوتي بلندر. بعد ما عملنا بلندنج كويس هنستخدم الكومباكت باودر وهنثبت بيها كل حاجة على الوش علشان مفيش حاجة تتحرك من مكانها. بعد كده هنمشط الحواجب لفوق، وبعدين هنستخدم الايبراو جيل او الايبراو ماسكارا، وهنمشي على الايبراو هيرز علشان تثبتها في مكانها وتديها لون. بعدين هستخدم الاي شادو باليت دي، كلها نود كولرز او ايرثي تونز اللي هي الوان ترابية، وهستخدم اول كولر اللي هو هيكون لون انتقالي اللي هو اللون اللي مدي على بيج ده، وهحطه على كل جفن العين. وتاني لون هستخدمه هو أغمق سنة ومدي على أورنج شوية، هحطه على كسرة العين وهدمجه كويس جدا بالبرش. وبعد كده هستخدم اللون البني ده وهحطه تحت كسرة العين شوية وعلى الجناب والزاوية اللي جوه، وهدمج كويس جدا بالبرش. وبعدين هستخدم اللون اللي مدي على أسود وهحطه بس على الكورنرز اللي هي من جوه ومن بره. بعد كده هاخد التو جولدن شيمرز دول وهعمل لهم ميكسينج واحطهم على نص الجفن. بعدين برضو هستعمل نفس الالوان اللي استعملتها فوق، هعمل لها برضو بلاندنج تحت العين على اللاش لاين عشان تدي شوية ديفينيشن وشكل العين. بعد كده هستخدم البلاشر ده واحطه على خدودها. بعدين هستخدم المارك بيج فولس لاش ماسكارا وهحطها بعد ما حطيت الرموش. طبعا مفيش كريسمس او نيو ييرز ايف من غير ريد ليبستيك، فحطيت ريد ليبستيك علشان اكمل بيه اللوك، ودي اخر ستيب، ويا رب يكون اللوك عجبكم.